مرحبا، مساء الخير. مساء النور، اشتاقيت لك. صار هواية ما شايفتك. رحمه، من تحسين اليوم ادى اداء تقولين هذا اريد اقول اسمه؟ والله كلهم. يعني لازم اكو واحد صوته كذا، اكو واحد هاي. والله كلهم غنوا حلو، يعني غسان غنى حلو، علي غنى حلو، ما اقدر يعني. ما تقدرين. ابو احمد غنى حلو. زين خلينا نشوف ابو حمودي، يعني اليوم جد تقول واحد هيك. كلهم والله كلهم، يعني كلهم مذاكرين، كلهم غنوا حلو. شنو الدبلوماسية اليوم؟ لا حلقتنا حلوة. لا عاد بصراحة اجواء الحلقة اليوم بشكل عام حلقة جميلة، نار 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 حلوة. لا حلقة جميلة اليوم. عمي وانتم طالعين تخبلون. مع السلامة حبيبي. مع السلامة يا حبيبي وبأمان.